نقول دايما في بداية المحاضرات: بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بص كده معايا حضرتك على المريضة دي. المريضة دي جاية لي بأكني. تصنيف الأكني هنا هو سيفير أكني، وطبعا هو ميكسد، في كوميدونال وفي انفلاماتوري. المريضة كانت حامل في الشهر الرابع على ما أذكر، ويا دكتور أنا عايزة أعالج الأكني ده، أرجوك ساعدني، أنا عايزة أتعالج منه، أنا تعبانة، أنا متألمة، الإصابات دي مسببة لي ألم بدني ونفسي، وأنا عايزة أتعالج. فإيه رأي حضراتكم؟ هل هنقدر نساعدها؟ هل عندنا تولز نقدر نستخدمها أثناء الحمل؟ وهل التولز هتبقى توبيكال بس، ولا هنقدر نستخدم حاجه سيستميك، ولا هنقدر نستخدم كمان انرجي بيست ديفايس؟ فده اللي احنا عايزين نتناقش فيه النهارده مع بعض. احب قبل ما ابتدي المحاضره بشكل فورمال اسمع ارائكم يعني. اهلا بيك يا دكتوره افراح، واهلا باهل السودان كلهم، ربنا يحفظكم يا رب. فاحب اسمع الاراء للمريضه دي، هنعالجها ازاي؟ ايه المقترحات بتاعت حضراتكم في علاجها؟ الازيثروميسين، الاريثروميسين ينفع في الحمل، سيستميك انتيبيوتكس، توبيكال ازالايك. طيب الكلام جميل، وفي ناس بدأ يبقى عندها اويرنس، في ناس بتقول ساليسيليك اسيد. طب هو ينفع يا دكتورة هبة نستخدم الساليسيليك اسيد في البريجننسي؟ يعني متهيألي يبقى صعبة شوية دي. في حد، الدكتورة سارة بتقول بيلينج وجلايكوليك اسيد، ماشي كويس، يعني نقدر نستخدم ده. طب وات اباوت الريسك اوف بيجمنتيشن؟ انت عارفه ان الحمل الريسك اوف بيجمنتيشن فيه بيكون عالي، فممكن يبقى فيه ريسك اوف بيجمنتيشن. طيب احنا علشان نسم اب الموضوع ده هنبص على الاتي: الماجنتيود اوف ذا بروبلم دلوقتي، ايه حجم المشكله اللي قدامي؟ اول حاجه، انا هنا بعالج حاله مش مفهوم الباثوفيسيولوجي بتاعها. الاكني في البريجننسي احنا مش عارفين ليه بيحصل له فلير اب، او ليه بيسبسايد احيانا. يعني مش كل الاكني بيشنتس when got pregnancy flare up، مش كل الحالات كده، وفي حالات بيبقى بيحصل سبسايدنس للليجنز. فالباثوفيسيولوجي مش مفهوم تماما، دي مشكله في حد ذاتها، دي مشكله. تاني مشكله الافيكاسي والسيفتي، بالذات السيفتي بروفايل. السيفتي بروفايل بتاع الادويه حتى التوبيك في الحمل هيبقى وضعها عامل ازاي؟ طيب نبذه كده عن الباثوفيسيولوجي في اكني ان بريجننسي اللي ممكن نفهم. احنا مشكله ان الواحده الحامل دي بيحصل لها حاله من الهرمونال شيفت، يعني تغير هرموني حاد، وبيحصل لها كمان immunological شيفت. علشان كده الست الحامل بتعتبر a little bit immunocompromised، بس برضه مش في كل الاحوال، يعني في برضه بعض الحاجات بيحصل ليها فلير زي ما هنوضح دلوقتي. طيب الهرمونال شيفت، كلمه السر دايما في البروجستيرون. يمكن الاستروجين عاده بيبقى له انتي اندروجينيك افكت، والاستروجين عاده بيحسن من مشاكل الاندروجينز اللي بتعملها في السكين وفي الهير. فعلشان كده عاده مع الحمل نسبه الاستروجين العاليه، حاله زي الفيميل باترن هير لوس، عاده بتتحسن مع الحمل. لكن مع البروجستيرون الوضع مختلف شويه. يعني البروجستيرون هو له دبل اكشن زي ما اتفقنا، وممكن يحصل worsening للكونديشن، مش بس ان الحاله ما تتحسنش، ده ممكن يحصل worsening للكونديشن في الحاله دي. انتوا معايا يا شباب؟ هو الصوره الصوره ثبتت، مانيش عارف ليه. اللابتوب تقريبا لا يستجيب يعني.
صوتي واضح ولا السيستم حصل فيه مشكلة؟ الو يا شباب، الصوت واضح؟ أنا بعتذر عن المشكلة التكنيكال. الصوت واضح يا جماعة؟ يعني أنا بعتذر، معرفش إيه اللي حصل. يعني الكمبيوتر مرة واحدة هنج، ومعلش عذرا يعني. فنقول بسم الله الرحمن الرحيم. وتاني علشان الناس اللي يعني من الأول، إحنا بنشرح التريتمنت اوف اكني ان بريجننسي، وقلنا ان ديت حاله ممكن نقابلها كل يوم في الكلينيك، ولازم يبقى لينا ادواتها وحلولها معانا متاحه ونبقى فاهمينها. طيب علشان نفهم الحاله دي كويس، اتكلمنا وقلنا الماجنتيود اوف سيتويشن، ان الباثوفيسيولوجي مش توتالي اندرستود في حته الاكني ان بريجننسي. فالباثوفيسيولوجي مش مفهوم، كمان الافيكاسي والسيفتي اوف تريتمنت دي كمان واضح. الباثوفيسيولوجي انا دلوقتي عندي زي ما اتكلمنا ان في هرمونال شيفت وفي اميونولوجيكال شيفت. الكلام كله على البروجستيرون، وان البروجستيرون له داول اكشن. يعني ايه له داول اكشن؟ يعني لما يكون في هيلثي ليفل اوف بروجستيرون ممكن يسبرس الاندروجين اكتيفيتي عن طريق البلوكينج اكشن. لو البروجستيرون ان اكسس ممكن يعمل لي مشكله، وممكن يستيميوليت البرودكشن اوف سيبوم. علشان كده حبوب موانع الحمل اللي فيها نسب من الاستروجين والبروجستيرون بتبقى دايما افضل في علاج حتى الاكني از سكند لاين او ثيرد لاين اوف تريتمنت عن الحبوب اللي هي فيها بروجستيرون بس. دي ما تنفعناش even a medical line of treatment. كمان الستات اللي ماشيين على الميني بيلز او الحبوب اللي هي فيها لو دوز اوف بروجستيرون اول ذا دايز دي احيانا بتبريسبيتيت الاكني فلار. فكل ده بيبقى واضح ومفهوم. طيب الابروتش بقى، يبقى انا جات لي الحاله مش هتستنى، مش اكيد الحل بتاعي كدكتور جلديه انا مش هقول لها استني لما تولدي
علشان نعالجك. وبعدين حتى لما تولدها هتقابلك مشكله اللاكتيشن والسيفتي اوف دراجز في اللاكتيشن، وهنتكلم عنه النهارده. فالسيفتي دايما فيرست، اكيد احنا يهمنا السيفتي قبل الافيكاسي كمان. طيب ايه بقى قصه السيفتي وايه مشكلتنا في الادويه مع الحمل؟ خلي بالك احنا لازم تبقى انت فاهم عن الادويه الكثير قبل كتابتها في الحمل، فاهم عن الفارماكوكاينetics بتاعت الدواء ده بيمتص ازاي، الدواء ده التي هاف بتاعه نظامه ايه، الدواء ده ممكن يتعمل ازاي في المريض معايا، الاليمينيشن بتاعه وضعه ايه. فكل ده مهم يا جماعه. الصوت واضح؟ انا مش عارف، عماله تظهر لي حاجات غريبه كده، واللابتوب معرفش ليه بيعلق يعني. الصوت واضح يا جماعه؟ بسم الله. مش عارف النهارده في ايه. في حد باصص لنا النهارده يا جماعه؟ انا مش عارف، البروجرام بيخرج خالص، الزوم بيهنج وبيخرج، فانا مش عارف في ايه في الحقيقه. دي تاني مره تحصل. ف نسمي كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. حاضر من الاول، حاضر حاضر. انا حتى هشغل المحاضره اللي هي الكينوت، يمكن في مشكله عندي انا في الحاجه يعني. بسم الله الرحمن الرحيم من الاول سريعا. حاضر، بس رجاء يعني اتمنى انه ما يعطلش. احنا النهارده الهدف ان احنا نعالج حاله الاكني في البريجننسي. تمام؟ الصوت واضح يا جماعه؟ عشان في ناس بتبعت لي الصوت مش واضح. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت اذا شئت جعلت الصعب سهلا. علشان نفهم الموضوع ده، زي ما اتكلمنا قلنا ان الماجنتيود الباثوفيسيولوجي مش مفهوم، مش عارفين ليه الاكني احيانا بيفلير اب مع البريجننسي،
وكمان الافيكاسي والسيفتي بتاعت التريتمنتس مشكله ومعضله. مش كل الادويه اللي في ايدي اللي بتعالج الاكني سيف في البريجنسي. وبناء عليه الباثوفيسيولوجي زي ما اتكلمنا انه الحمل بيبقى فيه هرمونال شيفت وبيكون فيه اميونولوجيكال شيفت. هرمونال شيفت احنا مش بنقلق من الاستروجين، وجود البروجستيرون هو اللي احيانا بيكون مشكله لانه له دول اكشن. يعني البروجستيرون في الفسيولوجيكال ليفلز ممكن يسبرس الاكني اكتيفيتي عن طريق البلوكينج افكت بتاعه للاندروجين، فهو بيشتغل يعني ايه كانتي اندروجين في الحاله دي. لكن بروجستيرون ان اكسس ممكن يستيموليت الاكني عن طريق الاستيموليشن اوف سيبم. لما باجي بقى اعالج انا كده يعني رجعت سريعا الفكره العامه. لما بنيجي بقى نعالج احنا السيفتي هي comes first، وده اللي بناء عليه لازم يكون فهمك للادويه كفارماكوكايناتكس. والتي هاف الدواء ده بيقعد قد ايه في جسم العيان، ده مهم علشان حدوته الايزوتريتينوين انه لا لازم 6 شهور وبعدين نسمح لها بالخلفه وبعدين 3 شهور. الكلام ده خلاص بقى، يعني احنا ناس متخصصين، وللاسف لسه في بعض الدكتورز مايندد ان انا انبه العيان انه يتيك كير اكتر من شهر. يعني احنا بنوقف الايزوتريتينوين قبل الحمل بشهر. طب ليه اشمعنى شهر؟ علشان انا راجل فاهم الفارماكوكاينيتكس بتاعت الادويه، وعارف ان الايزوتريتينوين لما بيتكسر جوه جسمي وله ميتابولايت اسمه الفور اوكسو ايزوتريتينوين، ده التي هاف بتاعه من 7 ايام ل 9 ايام نوت مور. فبالتالي لما بدي شهر للامان وبعدين اسمح بالحمل كده انا فاهم الدنيا ماشيه ازاي. طيب علشان كده الاف دي اي الامريكاني كانوا اخترعوا في اواخر الثمانينات حاجه اسمها الاف دي اي بريجننسي كاتيجوريز، وبداوا يدوا ليترز اللي هو كاتيجوري A وB وC وD وE عفوا واكس لكل كلاس من الادويه. وده طبعا على حسب الدراسات المتاحه قدامهم. يعني الموضوع بيبقى مبني على الدراسات، وبالتالي بيحاولوا يكلاسيفاي الادويه في الكاتيجوريز دي. طبعا الكاتيجوريز ديت ظهرت في اواخر الثمانينات، ودي الكاتيجوريز كلنا عارفينها وكلنا بس يمكن محتاجين نرجع للليترتشر عليها شويه. يعني كاتيجوري ايه زي ما انا كاتب لحضراتكم كده ان الويل كنترولد ستاديز have failed to demonstrate a risk to the fetus. طب ندي امثله على جروب A زي الامينوسيتوفين اللي هو الباراستامول، زي الفوليك اسيد، زي السيروكسين. فكل الحاجات دي الحامل بتاخدها من اول يوم من الحمل عادي جدا. كاتيجوري بي ان الانيمال ريبرودكشن ستاديز have failed to demonstrate a risk to the fetus. بس take care دي animal studies مش human studies يعني. فعلشان كده بنكاتيجورايز it as B. وبعدين سي ان الانيمال ريبرودكتيف ستاديز بتقول ان في ادفيرس افكت على الفيتس، وبالتالي انت هنا بتاوت واي الريسك فيرسس البنفيت. انت هتدي ده وهتستفاد ايه والريسك بتاعه يبقى ايه. طب كاتيجوري دي لا بيبقى في بوزيتيف ايفيدنس ان في ادفيرس رياكشن. الاكس ده حاجه تيراتوجينيك وكومبليتلي بروهيبيتد زي الميزوتريكسيت والاسيتريتين والايزوتريتينوين مثلا. الكلام ده هو اللي احنا شغالين عليه من سنين، وهو اللي احنا ما زلنا حتى الآن بنلجأ إليه أو نستند إليه. الكلام ده من سنة 2015 اتغير تماما، وطلعت ال FDA قاعدة جديدة اسمها ال PLLR اللي هي دي Pregnancy and Lactation Labeling Final. يعني ايه الكلام ده؟ ما عادش هيقول لك ان الدواء ده كلاس سي ولا دي ولا اي ولا بي. هو هيرمي الموضوع في عب الدكتور بصراحه كده. هو هيديله كل الداتا اللي الدكتور يقدر يبني عليها قرار. فبالتالي من العنوان تفهم المضمون. The pregnancy and lactation labeling final rule. يعني انا هحط لك في narrative sections او في مقاطع سرديه كل اللي الدواء ممكن يعمله بناء على الدراسات.
بناء على الدراسات، لكن مش هقول لك ده كلاس A ولا كلاس B ولا تديه ولا ما تديهوش. تخيل. فبالتالي ده اللي هو الكلام الجديد. هو مش جديد، الكلام ده المفروض نبقى احنا عارفينه، لانه من زمان، ده من اواخر 2014 و2015 اتكلموا عليه وعملوه. وكل الادويه اللي بعد شهر جون على ما اذكر شهر 6 من 2016 جوه امريكا بدات تبقى انكلودد بده. كل دواء لازم يبقى فيه البي ال ال ار. طب والبي ال ال ار ده بيشمل ايه؟ المقاطع السرديه اللي هيكتبوها دي بتتكلم على البريجنانسي اكسبوجر ريجستري، الريسك سامري، الكلينيكال كونسيدريشن، والداتا اللي عنده والدراسات اللي بتقول الكلام ده. في اللاكتيشن نفس الموضوع. مش بس كده، ده بيتكلموا على الريبرودكتيفيتي، يعني الريبرودكشن للفيميل والميل. فالكلام ده لازم نبقى احنا فاهمينه، دي القواعد الجديده للطبقات. لكن ستيل حتى اللحظه احنا بنستعين في الشرح وبنستعين بالفكر العام بالاف دي اي كاتيجوري ليترز، لكن المفروض ان ده شيء من الماضي، من الهيستوري، وان في البي ال ال ار اللي ظهرت جديد. طب ده اثناء الحمل. اثناء اللاكتيشن عندنا جايد لاين او عندنا سكيل على نسق الاف دي اي اللي هو كلاس A وبي وسي، اسمه الهيل لاكتيشن جايد لاينز. وهنا بندي له ارقام اللي هو L1 وL2 وL3 وL4 وL5. وبالترتيب كده ال L1 ده السيفست دراج اثناء اللاكتيشن، ال L2 ده السيفر، ال L3 ده يعني مودريتلي سيف، ال L4 وال L5 كونترا انديكيتد، وال 5 ده هازاردوس يعني في مشكله كبيره مع اللاكتيشن. الكلام كده واضح يا جماعه ولا انا بتكلم بسرعه؟ انا ما اعرفش تطبيق زوم النهارده ماله لدرجه ان انا مش شايف السهم. يعني السهم مش مشكله، مش مشكله. الهيل ده طبعا يمكن ده اللي هو من سنة 2012. هم ده كان كتاب كمان على فكرة، ال 15th edition، فعلشان كده بيسموه الهيل لاكتيشن جايد لاينز. طيب يبقى انا لازم يبقى عندي فهم للاف دي اي كاتيجوري ليترز اللي هي القديمه، والمفروض ان كل الادويه الجديده تبقى انكلودد بالبي ال ال ار، البريجنانسي لاكتيشن ليبلنج فاينل رول. يمكن الكلام ده مسمع جوه امريكا قوي، بره امريكا مش قوي. تمام. والتريتمنت بقى. طيب لما باجي انا اتكلم على التريتمنت، يا اما بدي توبيكال تريتمنت، يا بدي سيستميك، يا بعمل فوتوثيرابي، يا بعمل ليزر. يعني دي الحاجات اللي انا بستخدمها في علاج الاكني ايا كان نوعه، ايا كان وضعه. اي اكني في الدنيا انا عندي يا توبيكال تريتمنت في الروشته بتاعت حضرتك، يا سيستميك، يا فوتوثيرابي بستخدم وسائل الضوء، يا الليزر او الانرجي بيس ديفايسز عموما. طيب انا هبتدي بالسيستميك، لان الحاله اللي كنا عرضناها في بدايه المحاضره كانت سيفير اناف، فيتبادر للذهن، ويمكن الناس اتكلمت على الرول اوف اريثرومايسين والازيثرومايسين. طب يا دكتور احنا هندي الحاجات دي، طب يا دكتور هندي ايه؟ وهل الانتي بايوتكس دي سيف ولا لا؟ انا عندي سيستميك انتي بايوتكس ممكن استخدمه، عندي الريتينويدز طبعا مش هستخدمه، وعندي الانتي اندروجينز برضو طبعا مش هستخدمه. يبقى دي الكلاسز بتاعت السيستميك تريتمنت اللي انا اقدر استخدمها في حاله الاكني ان جنرال. هكان بيك اب الانتي بايوتكس منها. يبقى البنت الحامل اللي شفنا صورتها بالسيفير اكني في اول المحاضره النهارده، انا اقدر اساعدها بسيستميك انتي بايوتكس. يس نقدر نساعدها. طب انهي انتي بايوتيك؟ هنرجع بقى تاني للاف دي اي كاتيجوري سيستم، احنا قلنا بنعتمد عليه حتى شويه في الشرح. انت ممكن تكتب الاموكسيسيلين، تقدر تكتب الاموكسيسيلين، وده اف دي اي كاتيجوري كلاس بي، ده من امن انواع المضادات الحيويه مع الحمل. الكيفالوسبورينز بالذات الفيرست جينيريشنز زيها زي الفيرست جينيريشن برضو، او الاولد جينيركس بتاعت البنسلينز دي زي الاموكسيسيلين تقريبا برضو كلاس، واخده كلاس كويس وما فيش قوي. كمان في الهيل لاكتيشن L1 و L2.
طيب الازيثروميسين، وفي ناس اتكلمت النهارده على الازيثروميسين، نقدر ندي، بس بص في الهيل سيستم في فرق شويه، بس جنرالي سيف ونقدر نكتبه. الاريثروميسين نقدر، بس الاريثروميسين مش موجود في مصر بقى فتره ناقص، والكلينداميسين كمان نقدر نكتبه. يبقى كده واضح ان الانتي بايوتكس كاتيجوريز تمام، اللي واضحه قدام حضراتكم اهي، ودي الحاجات اللي نقدر نستخدمها. طبعا احنا الاوف تشويس بالنسبه لنا هو الازيثروميسين، علشان السبيكترم بتاعه انه بيشتغل كانتي انفلاماتوري، وكمان له انتي ميكروبيال افكت على البروبيوبكتيريان اكني. طب وات اباوت تتراسايكلين؟ هل ينفع ادي تتراسايكلين في الحمل؟ ده سؤال. انا بس عايز السهم يطلع، والله مش عارف السهم ليه مش ظاهر. نحاول اخرج كده. نقدر يا شباب ندي التتراسايكلين؟ ما ينفع. لا لا لا، كله لا لا لا. طيب هو لا فعلا. طيب لو البنت خدته وهي حامل في الشهر الاول، نقول لها ايه؟ ينفع ولا ما ينفعش؟ وموقفك انت كدكتور ايه؟ هتنصحها تقول لها ايه؟ هتقول لها يعني الولد ده بقى يعني مشكله، ولا يعني نعمل ايه؟ لان دي حاله حصلت، دي حاله حصلت معايا وحصلت مع اساتذتنا، انه عيان بيكون بياخد التتراسايكلين ونفاجئ انها بقت حامل. دي مشكله ولا نعمل ايه؟ في ناس شاطره جدا بتقول لك مفيش مشكله وكده. طيب بص يا سيدي، البريجننسي ويكس لو جينا عملناه زي السهم ده، انت عندك الحد الفاصل 15 ويك، يعني تقريبا الشهر الثالث، وعلامه صح يعني ما قبل ال 15 اسبوع التتراسايكلينز ما فيش فيها مشكله قوي، ما تقلقش. يعني لو العيان اخذ التتراسايكلينز بالغلط، او التتراسايكلينز كان ماشي عليها اوريدي وانتبه انه في حمل، فما فيش مشكله قبل الايه؟ قبل ال 15 اسبوع. بعد ال 15 اسبوع لا، زي ما انا راسم لحضرتك. وبناء عليه لو ده حصل مع العيان بتعمل له ري اشورنس. كمان في اللاكتيشن، تخيل انه في اللاكتيشن هو طبعا مش طبيعي ان انا هدي تتراسايكلين للعيان اللاكتيتنج، بس يقال انه ما فيش مشكله على الشورت تيرم. يعني احنا ما عندناش مشكله، ما تخضش العيان قوي. يعني العيان لو خده بالخطا، او حتى كان دكتور كتب له الار اكس دي، مش هيبقى فيه مشكله كبيره. طب انا ليه بعرض المعلومات دي؟ يعني هو انت انا هستفاد ايه؟ كل معلومه انا بعرضها بديك منها خبره اكلينيكيه. التتراسايكلينز عموما، يعني سواء تتراسايكلين او طبعا دوكسيسايكلين او المينوسايكلين اللي مش موجود في بلدنا، هيبقى drug of choice in treatment of moderate to severe acne في newly married brides. العيانه اللي لسه متجوزه دي، ما انتش عارف هتحمل امتى. عاده في بلادنا الشرقيه العيانه بتتجوز هي منتظره الحمل في اي وقت، فبالتالي انت ما تغامرش وتدي ايزوتريتينوين لانك مش هتعرف تظبطها. وممكن ندي سيستميك انتي بايوتكس ثانيه، بس ده بالذات بنحبه لانك حتى لو العيانه اكتشفت نفسها حامل وهي حامل في الشهر الاول او الثاني، ببساطه شديده بتري اشور العيان وبتوقف الدواء ومفيش مشكله على الفيتس ان شاء الله. طيب الريتينويدز والانتي اندروجينز، هل طبيعي؟ هل في حد طبيعي هيكتبهم في الحمل؟ اكيد لا، مش هنكتب خالص. الحاجات دي ما تتكتبش. ليه بقى؟ لان الريتينويدز في البريجننسي دي مصيبه، ده فيتال ريتينويد سندروم. ده على فكره، وطبعا كان يعني انا كنت بشرح محاضره الايزوتريتينوين الويبينار اللي فات، وقلت لكم انه بيحصل كونفليكت احيانا مع بعض اساتذتنا وزمايلنا، اللي يقول لك نكمل الحمل، لا ما نكملش، لا اصلا في حالات ريبورتد. احنا ما بنعتمدش على حالات ريبورتد انه خدت الايزو والطفل جه سليم. عفوا، وانا مالي؟ الريسك اوف فيتال ريتينويد سندروم عاليه جدا، والريسك اوف تيراتوجينيستي مصيبه. مش بس كده، انت ما بتدورش على الاورجانيك
تيراتوجينيستي، انت بتدور على الفانكشنال. يعني العيل ده ممكن يجي سليم ويتولد سليم وحلو ويرضع ويكاغي وزي الفل، بس يطلع عنده تخلف عقلي بعد كده، ايه المشكله؟ فبالتالي انت بتتكلم على الاورجنز والفانكشن بتاعتها فيها مشكله مع الريتينويدز. وده طبعا لان الفسيولوجيكال دوزس بتاعت الفيتامين اي اللي جوه الفيتس وجوه الام هي المسؤوله عن المورفيوجينيسيس، وانت لما تدي ريتينويدز بتنترفير مع المورفيوجينيسيس بتاعت الاورجنز، فبيحصل مشكله في السي ان اس وفي الهارت وفي الكرينيو فيشيال فيشز يعني. فبالتالي الفيتا ريتينويد سندروم دي حدوته، واحيانا في ناس بتتسال فيها يقول لك يعني هو ايه اللي بيحصل؟ فقدامكم اهو، يعني على مستوى السي ان اس هيدروكيفالس وليرنينج ديسابيليتي، ده اللي انا بتكلم عليه، الفانكشنال ديسابيليتي، ودي مشكله. الديليد ديفلوبمنتال مايلستونز والترانسبوزيشنز اوف جريد فيسلز والتترالوجي اوف فالوت وميد فيس هايبوبليزيا وكليفت بالت، وحدوته كبيره احنا مش قدها. فالعيان اللي ثبت انه واخد ريتينويدز وهو حامل في الشهور الاولى تحديدا كمان، دي مشكله، دي مشكله. والادفايس بتاعتك كدكتور جلديه انه هترمينيت، لكن مش قرارك. في فرق بين الادفايس والقرار على فكره. هو مش قرارك، هو قرارك وقرار الجاينيكولوجيست وقرار العيان، انتوا الثلاثه بتتفقوا على حاجه وننفذها. لكن قدر هو بريشيوس بيبي، قدر هو الطفل الوحيد للام دي، او مش هتقدر تخلف بعد كده، ايه المشكله؟ ف اوكي خلاص بقى يقول لك انا عايزاه. ف يعني هو احنا لا نحتكر القرارات لكن بندي الادفايس. طبعا الانتروجينز هي تعتبر كلاسيفايد، في منها الحاجات اللي هي كلاس دي زي السبيرولولاكتون، وفي كلاس اكس زي الفيناسترايد. والفيناسترايد ده حدوته. الفيناسترايد موجود في الميزوثيرابي، يعني في انواع من الميزوثيرابي اللي بتتعمل في الهير، وبنعمل ده للبنات اللي عندهم فيميل باترن هير لوس وبيتحقنوا. خلي بالك الفيناسترايد حتى لو اتحقن ده مشكله. الفيناسترايد سواء سيستميك او يتحقن دي مشكله كبيره. فبالتالي لازم 6 شهور قبل الحمل، ده اقل عن من الايزو. وما فيش اجماع طبي نستنى قبل ايه قبل ما تحمل. يعني في بعض الاوثرز بيقولوا 3 شهور وبعض الاوثرز بيقولوا 6 شهور. فاحنا دايما بنمشي مع الامن او مع السيفست اوبشن. فانا دايما بقول للعيانه هنوقفه 6 شهور قبل الايه، قبل الزواج او الزفاف او ما الى اخره. فيعني دي نقط مهمه. والسبيرونولاكتون برضو بيتكلموا ان الوش اوت بيريود بتاعته برضو من 3 شهور ل 6 شهور. دي برضو للمعلومه، لان انا بسمع ناس بيقولوا هنوقفه شهر قبل الحمل، ده خطا. لا السبيرونولاكتون بيقف شهر، ولا اللي هو الفيناسترايد بيقف شهر، ده من 3 شهور ل6. نرجع للمرجوع بتاعنا. احنا قلنا عندنا سيستميك وتوبيكال وفوتوثيرابي وليزر. السيستميك الاوبشن الوحيد اللي ممكن استخدمه مع البنت دي هو السيستميك انتي بايوتكس، وطبعا اتعرضنا لها وقلنا ايه اللي ينفع. طب التوبيكال ده مهم قوي، والتوبيكال فيها حدوته كبيره جدا. بص كده معايا، هل اقدر استخدم ريتينويدز؟ اكيد لا. طب الانتي بايوتكس والانتي انفلاماتوري والكيراتوليتكس ايفن لو فيها ساليسيليك اسيد بس بنسب بسيطه، ينفع استخدمها؟ نعم ينفع نستخدمها. يبقى الريتينويدز هتطلعها بره حساباتك تماما تماما تماما. وخلي بالك، خلي بالك الريتينويدز موجوده في تركيبات. انا كان عندي هنا حاجه في تركيبات كتيره دلوقتي في السوق المصري مع الانتي بايوتكس. مش هقول اسماء تجاريه، بس في مراهم وانابيب بتلاقي فيها انتي بايوتيك وتلاقي فيها ريتينويدز. رجاء ركز وميز ما بين الحاجه اللي فيها انتي بايوتيك بس وما بين الحاجه اللي فيها انتي بايوتيك وريتينويد لو توبيك. رجاء ركز كويس، لان شخصيا انا وقعت في مشكله زي دي، وكنت مفكر ان في حاجه شبه حاجه، لكن لما انتبهت لقيت ان في مشكله. لا ده في فرق في التركيب، فلازم تبقى مركز في الحاجه التوبيك. طيب الريتينويدز، احنا عندنا التريتينوين ده كلاس سي، والادابينين كلاس سي، والتازاروتين ده كلاس اكس، وكلها كلاسز مش محبذ ان انا استخدمها
حتى لو توبيكال. يعني في بعض انا لقيت بعض الروشتات على فكره، ورفعت سماعه تليفوني على بعض الناس اقول له خلي بالك انت كاتب ادابالين للمريضه وهي حامل. يقول لي يا دكتور ما هو مش هيحصل حاجه. اقول له خلي بالك هو مش معنى انه كلاس سي ان انت بتاوتوي الريسك فيرسس بنفيت اول ثرو. الحقيقه دي مش حقيقه سوليد، مش حقيقه سوليد. وده اللي خلى الاف دي اي كاتيجوري من الماضي. يعني ركز، هم ليه لغوا الاف دي اي كاتيجوري؟ ما كنا ماشيين حلوين وكنا بنعمل كلاس A وكلاس B وكلاس C. ليه اتلغى من الطب هذا الكلام؟ علشان الاوفر ري اشورنس والاوفر في نفس الوقت الاوفر فير من الادويه. تلاقي بعض الدكتورز يقول لك يا عم ما هو الادابالين ده كلاس سي، والعيانه انا محتاج وعندها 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 فانا محتاج اديهولها، لكن لا انا عمري ما كتبت ادابالين لحاله حامل. هو كلاس سي علشان الاستاديز اللي موجوده بتكلاسيفاي هم في الحته دي، لكن خلي بالك الريسك بتاعه كبير. على عكس حاجات تانية seems to be safe وبنستخدمها بأريحية وهي برضو كلاس سي. هفاجئك دلوقتي. فخلي بالك يعني عشان كده حته الكاتيجوري ليترز دي مش سوليد رولز قوي، مش سوليد رولز. طيب الانتي بايوتكس توبيكال، اكيد لو انا اقدر استخدم سيستميك انتي بايوتيك فالاولى ان التوبيكال انتي بايوتيك يبقى سيف، مفيش مشكله. الكليندامايسين والاريثرومايسين والمترونيدازول ايفن كتوبيكال فورمولا هي اف دي اي كاتيجورايزد بي، وفي اللاكتيشن زي ما انتم شايفين من L2 الرينج بتاعها. بص كده البنزويل بيروكسيد 5% as anti inflammatory جميل جدا. يعني تقريبا في اجماع من الاطباء شبه عالمي انه من الحاجات السيف جدا البنزويل بيروكسيد، وما عندناش منه مشكله وما فيش حالات ريبورتد عليه. ورغم كده اللي هو كلاسيفايد سي، وتيجي الاف دي اي تقول لك انا بكلاسيفاي هيم از جروب سي. ليه؟ ما هو ات سيف. واي كلاس سي؟ علشان قال لك اصل في جزء بيحصل له ابزوربشن واحنا ما عندناش ستاديز على الجزء اللي بيحصل له ابزوربشن ده مدى السيفتي بتاعته او بيروح فين او الميتابوليزم بتاعه ايه. ما عندناش ستاديز على دي، فعلشان كده هنكاتيجورايز هيم لسي مؤقتا بقى لحد ما الستاديز تظهر ما نعرفش. لكن هو سيف وما فيش حالات ريبورتد منه مشاكل. شفت بقى ان الاف دي اي دي مش سوليد رولز. يعني ممكن حاجه زي كلاس سي اهو زي البنزول بيروكسيد احنا بنستخدمه افري داي براكتس في البريجننت وومن، على عكس الادابالين ما بنستخدموش مع انه برضه اف دي اي كلاس سي. دي اعتقد يعني اتمنى تكون وصلت. الانتي انفلاماتوري زي الازالايك اسيد 20% ده اف دي اي كاتيجورايزد بي، وده برضه انتي انفلاماتوري وانتي اوكسيدنت وحاجات زي كده، فبرضه ده جميل جدا. طب والكيراتوليتكس؟ طب وسلاسيليك اسيد يا دكتور نوح؟ ما انت كنت بتشرح لنا بيلينج وصدعتنا ان الكونترا انديكيشن بتاع السلاسيليك اسيد بيلينج البريجننسي، ما تستخدموش في البريجننسي. والكيراتوليتكس اللي هو سواء كريمات او سواء غسولات او فيشال كلينزرز او كده فيها سلاسيليك. فهو دي اكبر دراسه اتعملت انا قريتها في الليترشر، وقالوا ان كونسيدرد سيف رغم ان ما فيش اف دي اي ريتنج سيستم ليها ولا هيل ريتنج سيستم، لكن كونسيدرد سيف لان الكراتوليتكس بتبقى بتركيزات دايما ضعيفه 2% 3% 1%، فسبوزد ان مش هيحصل منها اي سيستميك ابزوربشن. وبناء عليه الدراسات بتقول انه سيف، لكن الاف دي اي كاتيجورايزيشن هو ان كلاسيفايد حتى الان. يعني لما نيجي نشوف الفيشال كلينزرز الحاجات دي ملهاش اف دي اي كاتيجوري. لحد كده مفهوم ولا انا بتكلم بسرعه؟ انا عندي تكنيكال بروبلمز النهارده، انا مش شايف الاسهم بتاعه التحكم في الزوم فانا بشرح كده اعذروني لو بتكلم بسرعه. يعني حتى مربع الشات مش عارف افتحه. ف طيب تمام. What do you think in peeling in pregnancy؟ النقطة دي برضو كنت شرحتها في السكشن بتاع البيلينج للناس اللي حضرت لي قبل كده بيلينج، واقعد العب معاهم بقول له هو البيلينج في الحمل ده انت ايه رأيك؟ نعمل ولا ما نعملش؟
ممكن ولا ما ممكنش؟ فايه رايكم؟ ممكن ولا لا؟ انا هبص على الشات كده. بسم الله. مشكله التصبغ، جلايكوليك، ممكن ما نعملش تضارب في الآراء. يفضل لا عشان الهرمونز. نو از ميديكو ليجل. لا على فكره الميديكو ليجل هنا ما مالوش، ما انا بعمل كونسنت. طيب بصوا بقى البيلينج في البريجننسي، في ناس اللي الناس بتقول لك يس نقدر. خلي بالك الحاجه اللي نقدر نعتمد عليها هو الجلايكوليك، وده according للستاديز. لكن سلاسيليك وسلاسيليك اسيد بيزد بيلز اللي هو جيسنر موديفايد جيسنر والحاجات دي ما تنفعش. ما تنفعش. طب ليه؟ علشان ده ساليسيليك وهيحصل له ابزوربشن، والساليسيليت عموما مش حلوه مع الحمل. ده كلاس سي اللي هو الاسبرين والحاجات اللي زي دي. فالجلايكوليك سيف، والناس المؤيده اللي بتقول لك ممكن نقدر لانه سيف ان سمول دوزز according to studies وافكتيف، ممكن يجيب نتائج ورابid اكشن. يعني عيانه دخلت في اكتئاب ولا دخلت في ديبريشن من الاكني وعندها اكني عنيف، وانا كطبيب اديت لها سيستميك انتي بايوتكس والتوبيكال ازالايك واديت لها توبيكال انتي بايوتكس ومش نافع، فهل ممكن اقدر اساعدها بجلسه جلايكوليك اسيد؟ يس، بس ده هيبقى كيس باي كيس ابروتش. يعني انا اللي بقيم انا كطبيب. طب والناس الاجينست يقول لك خلي بالك اصل انا ما عنديش فول سيفتي ستاديز، خلي بالك اصل انا محتاج جلسات كتير، هي مش جلسه هنحل القضيه، وخلي بالك من الريسك اوف بيجمنتيشن. طب انا اقدر اتغلب على الكلام ده؟ يس اي كان. طب يا دكتور ده احنا سمعنا لك محاضرات البيلينج وبتقول لازم برايمنج لازم برايمنج ونأهل العيان بريتينويدز. هنأهله ازاي بريتينويدز وهو حامل؟ اكيد لا. الريتينويدز مش السول ايجنتس فور سكين برايمنج بيفور بيلينج. احنا نقدر نعتمد على الازالايك، ونقدر نعتمد كمان لو هي لايبل للبي اي اتش على الالفا اربيوتين اللي هي الحاجات البوتانيكالز، ودي سيف في البريجنسي. فممكن ادي لها اربيوتين ات مورنينج وبالليل الازالايك وامشيها عليها فتره، وبعدين ابريبير هير انتو جلايكوليك اسيد بيلينج او لاكتيك اسيد بيلينج. ده شغال مع الحمل كويس جدا. طيب اتمنى ان انا اكون فدتكم في حته البيلينج دي. يبقى خلصنا التوبيكال والسيستميك. نيجي بقى لحته مهمه قوي، الفوتوثيرابي. على فكره في ناس كتير مش مايندد وفي ناس كتير مايندد. يعني احنا الفوتوثيرابي هنا مشكله. في ناس مش مايندد ان النارو باند يا جماعه ينفع في علاج كعلاج للاكني، كعلاج للاكني. طيب الاستاديز اللي اتعملت على القصه دي مش كتيره. الصبح بايه يا دكتوره هبه؟ احنا بنحط الفا اربيوتين. الفا اربيوتين كريمات فيها الفا اربيوتين. النارو باند الترا فايولت بي اولا هو سيف ان بريجنسي، ثانيا هو افكتيف في علاج الاكني بس مش قوي. يعني ما تسوقش فيها يعني يعني في بشوف انا ناس بيجيبوا باخد الكلام ده من عيني، بيدخلوهم النارو باند. اي عين اكني بيدخلوا النارو باند. هو مش للدرجه دي اكيد، لكن هو تول موجوده معاك تقدر تستخدمه. يا ترى لو جالك عيان اكني وعنده سورايسز في نفس الوقت، تخيل، ودي بنشوفها كتير، عيان سورايتك وفي نفس الوقت عنده اكني، فالنارو باند از تول اوف تريتمنت هنا هيبقى ليها اهميه كبيره. طب هي بريجننت، النارو باند بالنسبه لها كويس جدا. طب ايه رايك في الفوتو دايناميك ثيرابي؟ احنا عندنا كيرفات كده في الجلديه وحاجات زي الموضه، والاجهزه بتطلع واحيانا بتختفي. الفوتو دايناميك ثيرابي دي من الحاجات المهمه جدا، لكن للاسف الشديد طلعت فتره وبعدين اختفت وحاليا بدات تظهر تاني، فلازم تبقى مايندد بيها. النانو باند بيشتغل في الاكني عن طريق الداون ريجوليشن الانترليوكين 1 الفا، وكمان ليها انتي مايكروبيال افكت على البروبيوبكتيريم اكني. والكلام ده في الدراسه الشهيره اللي هو الراجل الالماني ده زيشنر عملها، اللي هي البيبر دي، وتقدروا ترجعوا لها في الليترشر. بتتعمل 3 مرات، او هو الريجيمين هنا كان 3 مرات في الاسبوع لمده شهرين. طيب الفوتو دايناميك ثيرابي ينفع؟ يعني ايه فوتو دايناميك ثيرابي؟
يعني جهاز بيطلع ضوء، وبحط انا امينو ليفيولانيك اسيد او بدي العيان امينو ليفيولانيك اسيد. الامينو ليفيولانيك اسيد بيتفاعل مع الضوء، بيحصل ديستراكشن في السيلز، فبالتالي ينفع. بس الامينو ليفيولانيك اللي هياخده العيان ده او هدهنه له، يا ترى كاتيجوري ايه؟ ده كاتيجوري كلاس سي. فبالتالي الستاندرد تكنيك اوف فوتو دايناميك ثيرابي مش محبذ في الحوامل. امال ايه؟ هنلجا للموديفايد فوتو دايناميك ثيرابي. يعني ايه؟ يعني هستخدم البلو لايت او الريد لايت الون من غير امينو ليفيولانيك اسيد. طب وانا هعتمد على ايه؟ على اللايت بس؟ لا، اللايت بيدخل يضرب في البورفرينز اللي طالعه من البروبيوبكتيريوم اكني ويتفاعل معاها، وبالتالي العيان الاكني ده بيبقى هيفي كولونايزد باي بروبيوبكتيريوم اكني، وبالتالي لو سلطت على وشه الضوء خلاص هيحصل تفاعل والدنيا تمام، وفي نفس الوقت السيف. يبقى لما اجي اقول لك الفوتو دايناميك ثيرابي في البريجننسي ينفع، تقول لي الستاندرد تكنيك مش محبذ علشان انا بعتمد فيه على الامينو ليفيولانيك اسيد، لكن الموديفايد فورم او الموديفايد تكنيكس اللي هو استخدم الضوء بس اقدر استخدمه. فدي مخرج ليك. فانت لو عندك الاجهزه اللي بتطلع الليد لايت، الليد او البلو، بس الاجهزه الستاندرايزد مش الاجهزه الثانيه دي، عشان فيها اجهزه كده مش حلو موجوده عندك، تقدر تعمل سيشنز للعيان بتاعك والعيان هيتحسن جدا. يبقى الفوتوثيرابي هنا مهم بشكل قطعي، وممكن يبقى مخرج ليك كجلسات سهله بسيطه مش مكلفه وسيف للعيانه في نفس الوقت. الريجيمنز ان احنا بنعمل 3 سيشنز 1 ويك ابارت. طب والليزرز، هل الليزرز سيف في البريجننسي؟ الاجابه قولا واحدا طبعا دي سيف. ازاله الشعر سيف وكله سيف، بس يعني انت لو هتبعد عنها عشان تشتري راحه دماغك مع المريض، لان في مرضى بيدو انسيست وفي جاينيكولوجيست بيدو انسيست انه انت لا اتس نوت سيف. فانت يعني احيانا بنشتري دماغنا، لكن يعني according to literature لا، الموضوع سيف والموضوع ما فيهوش اشكال والدنيا كويسه جدا. طيب هستخدم ايه؟ هستخدم الاندياج ليزر وهستخدم البلس الداي ليزر. ده ينفع وده ينفع. على فكره البلس الداي ليزر ده بدا يبقى كده عامل زي الميديكال ليزرز بتاعنا الياج، بقى له نو هاو، وكل يوم نسمع عن استخداماته في حاجات جديده كده وجيده. الاندياج ممكن تعمل 3 أو 4 سيشنز، بتعمل 2 ويكس ابارت وبيبقى فعال جدا. على فكره الاندياج ليزر وفعاليته في الاكني ده اعتقد انها قتلت بحثا، وما تبقاش مفاجاه لينا. في ناس بتتفاجئ لما يعرفوا ان احنا بنعالج الاكني بالياج. لا، والبارامترز بتاعت الياج هنا على فكره بتبقى قريبه جدا من البارامترز بتاعت الهير ريموفل. يعني ما فيش فرق كبير للناس اللي شغاله ليزر، يعني لانه ساعات بيسالونا طب البارامترز ايه؟ لا ما تقلقش، هي نفس او قريبه جدا من البارامترز بتاعت الليزر هير ريموفل. يعني بتدي الفلوينس على حاجه و20 جول كده على حسب الجهاز بتاعك، 22 23 وانت طالع الجول، والديوال تايم 10 او 5 او 15 ملي سكند على حسب الجهاز بتاعك. البلس الداي ليزر برضه بندي 1 او 2 سيشنز 4 ويكس ابارت. البلس الداي قوي وبنعمله كل شهر، بنبتدي ب 6 جول او 6 ونص او 7 جول في الرينج ده. وطبعا الديوال تايم بتاعه او البلس ديوريشن بيبقى برضه 10 ملي سكند، ساعات بيبقى 15. في حد بيقول البين threshold vary from female to female في الليبر بين، وفي حالات ريبورتد انها بعد الليزر دخلت في مش عارف والله يا هند، يعني ممكن نقرا عن الموضوع، انا ما عنديش علم. طيب انا كده انا عمال اشرح بسرعه، خايف الجهاز يهنج ما اعرفش. البروجرام النهارده مش ظريف الزوم، فيعني عمال اجري علشان انا خايف يهنج للمره الثالثه. التيك هوم مسج وانا قاعد القعده الحلوه دي كده بقول لك ايه؟
بقول لك انت لازم يبقى السيفتي داتا مهمه جدا في دماغك، لان هي دي اللي عامله التعقيد في علاج الاكني ان بريجنسي. فالسيفتي بروفايل اوف دراجز must be kept in mind، وتقدر ترجع لها. بس في الادويه الجديده بقى قوي لما تتصفح على النت مش هتلاقي ال الاف دي اي كاتيجوري ليترز زي ما اتفقنا. هتلاقي البي ال ار اللي احنا اتكلمنا عليها النهارده. المين ستاي اوف تريتمنت في حالات الاكني ان بريجنسي هو الانتي مايكروبيال والانتي انفلاماتوري. الانتي مايكروبيال والانتي انفلاماتوري سواء توبيكال او سيستميك، ده المين ستاي. ما تنساش احنا عندنا فوتوثيرابي ممكن يساعد، ما تنساش عندنا ليزرز ممكن تساعد. فبالتالي تقدر تستخدمهم كادجوفنت از سيشنز مع العيانه علشان توصل بيها لنتائج ملحوظه وجيده اثناء حملها وامنه، بين قوسين وامنه. البيلينج في البريجننسي اتكلمنا عليه وقلنا ان احنا ممكن نستعين بيه، بس في حالات هو بيبقى كيس باي كيس ابروتش. انا بشكركم شكرا جزيلا على حسن الاستماع. انا لولا ان انا عندي ارتباطات شديده جدا يعني يعلمها القريب مني ما كنت قعدت معاكم فتره اطول. كمان موضوع اللابتوب العملي يهنج ده، ان شاء الله الاثنين الجاي يكون عندنا محاضرات احسن وافضل واقيم. انا ما اعرفش المحاضره النهارده اتسجلت ولا لا، لان انا دخلت للمره الثالثه على الزوم. فلو اتسجلت هعمل لها داونلود وارفعها على اليوتيوب. ما اتسجلتش يبقى اللي بقى ايه، اللي سبق اكل النبي، يبقى اللي حضر المحاضره هو اللي استفاد. وان شاء الله نبقى نشرحها تاني. دكتوره عواطف اتفضلي على الشات، لان هو الويندو الوحيده اللي فاتحه قدامي دلوقتي. ربنا يخليكم، ربنا يكرمكم. ربنا يخليك يا دكتوره هند، انا سعيد ان انا شفتك في مؤتمر الزقازيق ديرما وتصورنا مع بعض وكان يوم جميل. الله المستعان. الدكتوره عواطف بترفع ايديها، انا مش يعني، اسالي يا دكتوره عواطف على الشات. حد عنده سؤال طيب؟ لا، مؤتمر دمنهور انا مش جاي. احنا ان شاء الله هيبقى عندنا في وقت قريب جدا مؤتمر بورسعيد بتاع الديرما بلانت. هيبقى يوم 29 ل 31 ان شاء الله 7 باذن الله في بورسعيد. وهيكون في جدول علمي قوي جدا جدا جدا، بس في نفس الوقت عايزين نعمله بشكل لايت شويه علشان الناس ما تملش مننا يعني. هيبقى في كلينيكال ديرماتولوجي، هيبقى في اوفيس بروسيدرز، هيبقى في يعني انا حاليا عاكف على دراسه الجدول العلمي وان احنا ننفذه. هيبقى لفيف من الاساتذه طبعا موجودين ان شاء الله. وان شاء الله يكون مؤتمر ناجح وجميل للي حابب يكون معانا ان شاء الله. اي اسئله او استفسارات انا معاكم على جروب التليجرام. وانا بشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.